امبيدنس. راح نحكي بهالدرس ونجاوب على السؤال اللي سألناه بالدرس الماضي، انه مثلا نحن بعد ما قسنا شلايف امبيدنس وطلعت معنا قيمة شلايف امبيدنس على هذا الجهاز قيمة معينة، كيف بدنا نعرف ان هذه القيمة صحيحة ولا خاطئة؟ طبعا نفس الشيء بالنسبة للنتس ان فيداشتاند، كيف بدنا نعرف ان هذه القيمة صحيحة ولا خاطئة؟ هل هي مقبول ولا غير مقبول؟ طيب اذا كانت خطأ، ما هو الطريق الى تصحيح المشكلة؟ ان شاء الله بهذا الدرس راح يكون درس ممتاز جدا. بتوقع الكل ان شاء الله بعد 10 ربع ساعة 10 دقائق او ربع ساعة يكونوا فهمان الدرس بشكل كامل. اخوة الكرام، لنبدأ بسؤالنا: كيف بدي اعرف ان قيمة الشلايف امبيدنس اللي طلعت معي في هذا الجهاز هي قيمة صحيحة او خاطئة؟ فمثلا انا قست، راح ناخذ القلم، فمثلا انا قست الشلايف امبيدنس بين الخط الحامي L والخط الأخضر هذا BE، طلعت معي على الجهاز 3 أو. هاي قيمة شلايف الامبيدنس اللي طلعت معي. هل هذه القيمة مقبولة ولا لا؟ طبعا أخوة الكرام، هاي القيمة مشان نجاوب على السؤال، هاي القيمة تتعلق بقيمة القاطع المنزلي المركب. ففرضا أنا لو كنت مركب قاطع الاس شلتة من النوع B قيمته 16 أمبير، راح تكون في عندنا عملية حسابية نحسبه. إذا بعيد: القاطع المركب ومن النوع B، يعني الشلتة الاس شلتة لايتونج شوت شلتة قيمته 16 أمبير. إذا هاي المعلومة لازم أعرفها. والمعلومة اللي لازم تاني نعرفها إنه قيمة التيار مصدر الطاقة الشبانونج ونول، طبعا 200 في ألمانيا هوني 230 فولت. هاي القيمة الثانية اللي لازم أعرفها 230 فولت. هتاخذوني على الخط، يعني الكتاب الفارغ شوي صح. إذا أنا هاي القيمة اللي بدي أعرفها. إيه إيش مستفاد من الحكي؟ شوفوا مع أخوة الكرام، هذا القاطع الشلتة، هذا القاطع بقول لك أنا من النوع B. يعني إيش معنات الحكي؟ يعني بقول لك أنا لو رجعت، أنا عندي درس كامل على أنواع القواطع وما هي القيمة التي يفصل عندها هذا القاطع، في درس مهم جدا لازم تتابعوه في مخططات القواطع الكهربائية، انتبهوا عليه وراجعوه وشوفوه انه هذا القاطع من النوع B يفصل من الشتغوم من 3 فاخ الى 5 فاخ. ايش يعني هالحكي؟ قال القاطع من النوع B من الكاركترستيك B لازم يفصل القاطع كحد ادنى 3 ولازم يفصل كحد اقصى 5. يعني مثلا القاطع من النوع 16 امبير B، لو ضربت 3 ضرب 16، هي بعجالي مشان اذكركم فيها، يساوي 48 امبير، و5 ضرب 16 يساوي 80 امبير. طبعا هلا قد يعني ايش معنى الحكي؟ يعني هذا القاطع اللي ركبناه هون عبقلنا انا اذا بتمرق في تيار كهربائي او كهرباء شدتها 48 امبير او 48 امبير او اكثر، ممكن افصل. يعني 50 امبير ممكن افصل وممكن لا، 60 امبير ممكن افصل وممكن لا، 70 امبير كمان نفس العملية ممكن اني افصل وممكن لا، 80 امبير وما فوق لازم افصل. هذا معنات الحكي. يعني لما هذا القاطع اللي من النوع ب 16 امبير بيقول لك يعني انه انا اذا مرت تيار كهربائي
في اقل من 48 امبير، اذا مر هون تيار كهربائي اقل من 48 ما راح افصل، مهما كلف امر ما راح افصل. اذا بين 48 ل 80 امبير ممكن افصل وممكن لا. لما بتوصل ل 80 امبير وما فوق لازم افصل، واذا ما فصلت معناتها لازم تغيرني، يا اما روح تغير مقطع الكابل. اذا كانت مد 1.5 ملي مد 2.5 ملي، او اذا كان طويل قصره. هذا معناته القاطع من النوع B. اما اذا كان النوع القاطع من النوع C بقول لك انا بفصل من 5 الى 10 مرات. هذا الاثنين اشتغون من 5 الى 10 مرات. يعني بس فرضا القاطع من النوع C قيمته 10 امبير، بقول لك انا اذا مر في تيار، شوفوا 10 ضرب 5 50 و10 ضرب 10 100. عم بقول لك هذا القاطع من النوع C 10 امبير، انا اذا مر في كهرباء تحت ال 50 امبير ما بفصل. بين ال 50 وال 100 امبير ممكن افصل، من 100 وفوق لازم افصل، واذا ما فصلت لازم تغيرني او تغير مقطع الكابل او طوله. هذا بهالشكل عام ايش معنات الكاركترستيك، يعني من النوع B او من النوع C او من النوع D الى اخره. هلا خلينا نرجع لدرسنا حتى ما نضيع. شوفوا اخوتي الكرام، لما انا بصير عندي هوني ما يسمى كوربشلوس بين الخط الحامي اللي راح يمر عبر الخط الارضي بهالشكل ويبرم بهالشكل ليروح لعند الشبكي، مصدر الشبكي، ثم يعود الى القاطع، ثم يعود بهذا الشكل الى جسم الجهاز. هذا الكوربشلوس رح يتولد عنه تيار كهربائي اسمه إيكا، يعني شدة التيار الناتج عن تلامس خط الحامي مع الخط الأرضي اسمه إيكا. هذا شدة التيار الكهربائي إذا كانت قيمته، شوفوا إذا كان نحن في قاطع لا تنسوا مركب من النوع B من 48 بيفصل، يمكن يفصل من 48 ل 80. إذا كانت القيمة أقل من 48 ما بيفصل، أكثر من 80 لازم يفصل. هذا نفس العملية، بيقول لك الإيكا إذا كانت قيمته أكثر من 80 هذا الجهاز القاطع لازم يفصل. إذا كانت الإيكا قيمته أقل من 80 هذا القاطع ما بيفصل. ولكن نحن هذا الحكي كلام نظري، نحن عمليا صحيح بناخذ 80 امبير، ولكن بناخذ نصها، بنزود اسا نصها كزيشة هايد كأمان أكثر. يعني بنقول القاطع من النوع B 16 قيمته لازم تمر فيه تيار كهربائي أكثر من 80 زائد الزيشة هايد اللي هي نص 80 40. يعني قيمته الفعلية للبي هي 80 امبير للقاطع هذا، 80 امبير القيمة النظرية زائد 40 امبير نصها اللي هي قيمة الزيشة هاي، يعني 120 امبير. هاي القيمة العملية. ايش يعني هالحكي؟ يعني معناتها انا عم بقول لك هذا القاطع اذا صار عندي انا كوربشلوس، شوف صار عندي كوربشلوس وكانت قيمة التيار تبع الكوربشلوس اكثر من 120 امبير، معناتها هذا التوصيل صحيح. اما وانا القاطع المناسب. اما اذا صار انا قيمتي 16 امبير، اما اذا صار كوربشلوس وهذا الكوربشلوس اللي صار قيمته اقل من 120 امبير، انا ما راح افصل. بجوز افصل بجوز لا، انا ما راح افصل، وهذا ما في امان اذا ما فصلت. اذا كانت قيمة الكوربشلوس اقل من 120 امبير انا ممكن ما افصل، وهذا راح يشكل خطر على جسم الانسان. لذلك لازم تروح تغير مقطع الكابل مشان يزيد معك قيمة التيار الايكا، التيار الناتج عن الكوربشلوس. اذا بهالشكل مين بحدد هالشيء؟ قيمة شلايف امبيدانس. كيف؟ يعني عم بقول اذا كانت شلايف امبيدانس كبيرة معناتها الايكا راح تكون صغيرة وراح تكون اصغر من 120 امبير والقاطع ما راح يفصل. اما لما بتكون شلايف امبيدانس كثير صغيرة، المقاومة المعاوقة كثير صغيرة، راح تكون
الايكا كتير كبيرة وراح تكون اكبر من 120 امبير، وعندها راح تجبر القاطع انه يفصل. هاي هي قيمة شلايف امبيدانس. كيف بنعرفها؟ بعملية حسابية بسيطة. نحن عنا بشكل عام بنعرف انه قيمة الشبنونج يساوي اي ضرب ار. فلو اعتبرنا الاو هي نفسها مصدر التيار الكهربائي، والاي لو عوضنا مكانها بالاي كا، والار المقاومة حطيناها شلايف امبيدانس اس زد اس. نحن بدنا نعرف شلايف امبيدانس القاطع لهالتيار الكهربائي. بنقول زد تساوي او على ا، طبعا او نول يعني المصدر، على اي كا. ليش؟ لانه هون عندنا بنقدر نطالع ار تساوي هالقانون المقاومي او تقسيم اي، او تقسيم اي، نفس العملية نفس القانون، ما غيرنا في شيء. الار هي نفسها ست اس طبعا، الاو هي نفسها او المصدر، والاي هي نفسها اي كاب، ويساوي الاو 230 فولت على اي كا. شوفوا لازم يكون الحد الادنى 120، الحد الادنى للاي كا 120. فينا نقول هون نسميها اي كمان بصير، يعني الحد الادنى 120 امبير، الحد الادنى انا بعطيه، ويساوي 230 تقسيم 120 امبير يساوي، يعني هذا تقريبا حوالي 2 اوم، تقريبا حوالي 1.9 بهالشكل بالضبط اوم. اذا شلايف امبيدانس لما بتكون، شوف قيمتها العظمى لازم تكون 1.9، يعني كل ما كانت اقل من 1.9 كل ما كانت الايكا اكبر. معناتها على موجب قياسنا هون يطلع نحن قسناها 3 اوم، وهي المفروض تكون اقل من 1.9 اوم، يعني السي اس لازم تكون اصغر من 1.9 اوم. اما هون 3 اوم معناتها في عندنا خطأ، وهذا القياس خاطئ وما بصير معنا. ايه والحل؟ طيب عندنا قسنا طلع هيك، معناتها في عندنا خطأ بانه لازم نروح نغير مقطع السلك اللي واصل للبريز. هذا السلك اللي قيمته مثلا 1.5، سماكته 1.5 ملم مربع، لازم نروح نغيره ونمد سلك مكانه 2.5 ملم مربع، لانه كل ما كانت زادت سماكة السلك، سماكة مقطعه، كل ما كان قلة مقاومته. يعني هذا الموضوع لازم نفهمه. خلاص بنروح بنغير السماكة، لما بنغير السماكة بنرجع بنعيد قياس الشلايف امبيدانس، بجوز تطلع معنا مثلا 1.5 اوم، وبما انه اقل من 1.9 بنقبلها وبنقول مشروعنا صحيح وناجح. اذا هذا بشكل عام عن الشلايف امبيدانس. راح ناخذ مثال ثاني اخوتي الكرام للتوضيح عشان يتوضح معنا بشكل اكثر. لو اخترنا قاطع ثاني كمان من النوع بي، ما راح ناخذه من نوع ثاني. لو اخترنا قاطع LS من النوع B، ولكن هالمرة راح نختاره 10 امبير. يعني القاطع اللي اخترناه LS طبعا هو من النوع B ويساوي 10 امبير. اجينا قسنا الشلايف امبيدانس بين L و BE، قسناها طلعت معنا فرضا شلايف امبيدانس على هذا الجهاز طلعت معنا 3 اوم. هلا المطلوب بدنا نعرف هل
القاطع الكابل اللي مديناه هل هو قاطع مناسب ولا لازم نغيره، وهل هذه القيمة مقبولة ولا لا. بنفس الطريقة تماما بنقول أنه القاطع من النوع B من كاركترستيك B أننا نشتغل من 3 إلى 5 فاخ، مثل بيفصل هذا القاطع. معناتها هيك انه هذا القاطع عم بقول لك انه انا ممكن افصل اذا مرت تيار كهربائي اكثر من القيمة المسجلة علي ب3 مرات لل5 مرات، ولكن لازم افصل اذا كانت قيمة اللي بتمر فيه اكثر من 5 مرات. كيف يعني؟ يعني 3 ضرب 10 هاي القيمة الدنيا 30 امبير، و5 ضرب 10 هاي القيمة العليا لأننا اشتغوم 50 أمبير. هذا معناته من النوع ب10 أمبير. يعني هذا القاطع معناته إذا كانت مرت في تيار كهربائي أقل من 30 أمبير ما راح يفصل هذا القاطع. إذا مرت تيار كهربائي قيمته من 30 إلى 50 أمبير ممكن يفصل وممكن لا. أما إذا مرت تيار كهربائي قيمته فوق 50 أمبير لازم يفصل، وإذا ما فصل لازم يغير القاطع مع القاطع ملزوم. هذا بهالشكل معناته من النوع B. أما إيش علاقته مع شلايف إمبيدنس؟ معناته لازم إذا صار عندنا هوني مثل ما ذكرنا كورباشلوس راح تصير الخط تمرق كهرباء من الخط الحامل بهالشكل عبر جسم الجهاز، ومنه عبر البي اي، ومنه ثم يعود إلى الشبكة، سوف يمر بالقاطع، ومنه يعود بهذه الحلقة بهذا الشكل. هاي الحلقة تبع الكورباشلوس. هلق راح يمر مع التيار هوني اللي ناتج عن الكورباشلوس اسمه اي كا. هذا التيار اسمه اي كا، يعني التيار الناتج عن الكورباشلوس او الكورباشلوس. نفس الشيء، نفس العملية تماما بالنسبة ل اذا مثلا اخذنا نينين او انين عفوا انين بيداشتن، المقاومة بين الخط البارد والخط الحامي، نفس الشيء تماما. انه هلا ايش معنى الحكي؟ عم بقول لك هذا القاطع من النوع B 10 امبير نظريا اذا مر تيار اي كا مر داخلي قيمته اقل من 30 امبير انا ما راح افصل، معناتها في خطأ في الموضوع. اذا قيمته من 30 الى 50 امبير ممكن افصل وممكن لا، ايضا في خطأ من الموضوع، لانه اذا ما فصل مشكلة راح اذا حدا لمس هذا الجهاز راح يتكهرب. اذا فصل، اذا مر قيمة نظرية اكثر من 50 امبير انا لازم افصل، معناتها الاي كا لازم تكون اكثر من 50 امبير هاي نظريا، ولكن مشان الحماية اكثر، مشان الحماية اكثر نحن بنروح بنقول لا لازم يمر الاي كا تكون مو 50 امبير اكثر ايضا من نصها، يعني 50 زائد 25 يعني لازم يكون الاي كا اكبر من 75. اذا مشان الميزة هاي اذا نص ال 50 25، فلازم تكون الاي كا بهالشكل اكبر من 50 زائد نصها اللي هي 25، يعني لازم تكون اكبر من 75 امبير. هاي مشان زش هاي اكثر، عفوا مشان 75 امبير. يعني هلا صف القاطع ايش عم بقلنا اللي قيمته 10 امبير؟ عم بقلنا اذا كانت الاي كا اللي بتمر فيه قيمتها اكثر من 75 امبير انا راح افصل ومعناتها التوصيل صحيح. اما اذا كانت الاي كا عمليا طبعا قيمتها اقل من 75 امبير انا بجوز ما افصل، ومعناتها في عندنا موضوع تمديد خطا، ولازم نحن نغير مقطع السلك الكامل. اذا كان 1.5 نحطه 2.5، واذا كان 2.5 نحطه 4. هذا بشكل عام عن الاي كا. نحن كيف بدنا نعرف انه قيمه الاي كا الناتجة عن الكورباشلوس هي قيمة أكثر من 75 أمبير وقيمة مقبولة؟ طبعا من خلال القانون اللي هو إي كا تساوي أو نول الإشبانة تبع المصدر تقسيم ست
اس تقسيم شلايف امبيدانس. اذا كانت قيمة الايكا اكبر من 75 امبير من 75 امبير معناتها تمديدنا صحيح. الاو 0 230 فولت في المانيا. تقسيم الشلايف امبيدانس نحن قسناها 3 اوم. بنروح نحسب 23 230 فولت تقسيم 3 اوم تقريبا فيها حوالي اذا قلنا 24 فيها 8 تقريبا فيها حوالي 79 امبير. 79 امبير. لاحظوا القيمة اللي طلعت معنا اكبر من 75 امبير. اذا اكبر من 75 امبير معناتها تمديدنا صحيح، ونحن بنقبل بهذا القاطع وبنقبل بهذه الاسلاك. بهالشكل اخوتي الكرام بكون عرفنا ايش المستفاد من شلايف امبيدانس وكيف طريقة حسابها وكيف طريقة التعامل معها، وبنفس الطريقة تماما بحساب النتس ان فيداشتن لما بنقيس بين الخط البارد واحد الخطوط الحامل بنشوف بنحسب الست اي، ونفس العملية بنفس القانون بنفس الطرق بنفس الخطوات تماما ما بتختلف معنا شيء، وبنقدر نعرف انه اذا كانت قيمة مقبول ولا غير مقبول، واذا كانت ما مقبولة بنروح بنبدل مقطع السلك الكابل او بنقصره، يا بنزيد سماكته يا بنقصره مشان تطلع معنا التوصيل بشكل صحيح. بتمنى لكم اخوتي الكرام التوفيق، وبتمنى لكم النجاح، وان شاء الله يكون وصلنا الفكرة كاملة متكاملة، وان شاء الله يكون فهمتوا. واذا في اسئلة تتعلق في الموضوع في الدرس اكتبوا لي بالتعليقات، وان شاء الله انا بجاوبكم عليها. ولا تؤاخذونا انه مثلا طولنا عليكم، ولا تنسونا من الدعاء والاشتراك بالقناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.